قلنا الولايات اللي فيهم استقرار مزيان. ميريكان اخويا ولا اختي كلهم زوينين، ولايات كلهم زوينين، كلهم دير فيهم الفلوس، غير شوف انت والجو ديالك. دولنا على تجربتك في انجلترا خويا اشرف. صح انت كتسول هذا السؤال هذا. مشيت ساليت 3 ايام ومشيت بحالي، صافي. زوينة، دولة رائعة جميلة، عجبتني بزاف. ومازال تيسول، واخا جاوبته قلت له راه زوينة واعرة يسير ليها، مازال كيسول. من نيتك راه باين الربا حرام. لا انا هضرت على ال investment، ما تهضرش على الربا. انا ما قلتلكش الربا واش حرام ولا حلال، قلت لها انا الا بغيتي تدخلي في بزاف ديال الحرام راه كاينين بزاف ديال الحرامات في ميريكان. ندخلوا في ديك حلال وحرام، راه الهجرة حتى هي حرام. علاش غادي تهاجروا؟ ياك ما عندكم لا حرب لا والو في البلاد، البلاد زوينة مستقره، الماكلة رخيصة، المعيشة رخيصة، كلشي رخيص، الامن عندكم، احسن تيرانات عندكم، الشتاء الخير، ايوا صافي جلس تما. ما عندكش شي سبب علاش غتخرج من المغرب، يعني الا هاجرتي راه حرام. صافي خلينا غير حنا نتحاسبوا، نتوما بقاو في المغرب، بقاو حلالا طيبة. نهضروا على حلال حرام، وراه هذا هو الواقع. صافي الهجرة راه حرام، ما عندكش شي سبب. مهنة الجزار اخويا ما عنديش فكرة اخي الزين. بغيت نخوي البلاد اخي كيفاش؟ اخي وداد حرام، ما نقدرش ننصحك شي حاجة حرام. سفيان شنو هي اول خطوة نحو الهجرة؟ الهجرة حرام. شي كومونتيرات بزاف. كيفاش كيبانوا لك عايشين الصوماليين؟ خويا ما تيشوفهمش انا كاع هنايا. واش اخويا ندفع بمستوى بكالوريا؟ دفع اخي الزين، مرحبا، كلشي زوين، دفع. اش كتسنى؟ What do you think about brand in demand as a business in the USA? Sucks. ما بلانش اخي عزيز، كل ما كيبرانتي وكل ما راك عارف. سلام خويا سفيان، what's the easiest way to get a green card؟ قرعة، زواج، جوج الحوايج. لا الهجرة حلال صاحبي، لا حرام اخويا عزيز. خويا كتشبه اشرف الصابري. اشرف الصابري شكون؟ اشرف الصابري ما عرفتش. حرام والله، لا راه حرام بالرجوله. الرسول راه هاجر، ولكن لا خاصك تعرف علاش هاجر، يعني راه الهجرة حرام. والله حتى كنهضر معاكم، عندكم ديروا بحالنا حنا اللي جينا لامريكا، حنا غنمشيو جهنم حيت هاجرنا وما كان عندنا حتى شي سبب، كنا واكلين شاربين، الخبز كاين، الماكلة كاينه، مع ذلك ما حمدناش الله، كنطيروا من المقله. تنقول لكم الجواب، حنا دينا الذنب، مشى دابا الحال. اما نتوما في المغرب علاش غتهاجر؟ ياك الوالدين بخير. الا ما عجبتكش المدينة سير لمدينة اخرى. مثلا الا كنتي انت ولد خميسات طلع للمكناس، طلع الرباط، المهم بعدا في بلادك حلالا طيبة. دير بحالي انا، دير بحال هادو اللي في ميريكان، هاد راه كلنا في الهوا سوا، حرام. عطيني نستافدو. مرحبا اخويا، شنو نقدو نديرو الى ال lottery ما رجعتش؟ اخويا راه غترجع، راه غير محبسينا. قالت لك الاخت مريم اللي قالت لنا هادشي ديال الحلال والحرام، قالت لك رجع وكفر على ذنبك. مرحبا اختي مريم، قالتها الاخت مريم، الاخت المتمكنه في الدين، قالت لك انني نقدروا نرجعوا الاخوان. الناس اللي كيتفرجوا فيا في ميريكان، واش مازال اختي مريم مازال فيها نقدروا نرجعوا بحالنا، يعني ما ربي يغفر لينا زعما، والفلوس والخدمة والولاد داكشي نسمحوا فيهم حتى هما ولا كيفاش؟ يعني بغيت نسولك وصافي باش نستافدوا كاملين. قلنا اختي مريم، يعني واش نخلي الفلوس ديالهم حتى هي حرام وقيله ونخلي كلشي؟ تتقولي لي اختي الاخت الفاضلة الله يسهل عليك ويطول في عمرك. خويا لاباس عليك بخير انت؟ خويا ما بخير ما والو، كنا بخير حتى عرفنا اننا حياتنا حرام. لا كنتسناو الاخت الفاضلة مريم. كاين شي application internationale فيها مراكنه ديال التعارف؟ خويا حرام التعارف فيما لا يرضي الله، حرام. واش كاينين المساجد المسلمين في امريكا؟ كاينين، ولكن حتى هذوك راه كيديروا الحرام. انا بلاصة نرجع خويا ما عرفتش. ناشط اخي يوسف مطلع علينا. لا خويا والله ما مطلع، من الصباح هما تيقولوا لي حرام. فعلا الاخت مريم قنعاتنا، داكشي علاش انا سولتها سؤال لحد الان مازال ما جاوباتنيش. علاش كضحك اخويا؟ والله ما تنضحك اخويا العزيز، راني سولت الاخت. كيفاش كتوازن بين الخدمة والحياة الشخصية؟ والله الا ساهله، بالعكس كنمشي نخدم تسالي مع ديك الجوج ثلاثة، شي مرات الربعه الخمسة، وكنرجع بحالي كنعيش الحياة. شنو هو الراي ديالك في الدول ديال اسكندناف؟ زوينة زوينة مزيان. Muslim communities, the Bedouin all but eating pork. تماما. والله الا مطلع علينا. لا والله ما مطلع اخي محسن، بالعكس انا بقاو تيقولوا لي ان هادشي حرام حرام، سولتهم قلت لهم اخوتي جاوبوني، عطوني شي قنعوني. خويا واش الخطاب ديال ترامب واش بصح اثر على الدولار؟ والله ما عندي فكرة اخي الزين، ما نتابعش انا داك الهبيل. وانت صاحبي كلشي حرمتي، راه ماشي انا اللي حرمت اخويا العزيز، راه هي اللي بقات كتقول لك حرام ما حرام. ايوب الهجرة اللي من استطاع، خويا ايوب راه كتحرض على شي حاجة حرام. تحياتي للمغني ديالنا، احسن مغني في العالم، مرحبا بك اخي ايوب. عمرك تلفتي في ميريكان؟ شنو السؤال؟ عرفتي شي اسئلة، عرفتي راه شي اسئلة كيجيوني راه ما يمكنش الساط، والله حتى غيهرب لك بالله. هادشي ما كيوقع لي، ما كيطيحليش في راسي وانا هنايا. شنو دابا هذا سؤال الاخ القرش؟ شنو السؤال دابا هذا؟ من شو حنا فين كندوي؟ شنو هذا قال لك عمرك تلفتي في ميريكان؟ والله يا خويا انت عرفتي هذا السؤال راه ما يمكنش اصاحبي، كيجيو شي اسئلة راه ما يمكنش، والله حتى غيهرب لك. خويا راه حنا تالفين، حنا دابا حاليا راه تالفين، راه بلا GPS راه ما نعرفوش نرجعوا للمغرب. اخبارك هادي ولا لا؟ والله حتى المغاربة عالم وحق الرب، احسن شعب في العالم. خويا حنا عايشين مدمرين في المغرب. اخويا خليك مدمر اخويا، ما كاين لا حرب لا والو، غادي تهاجر غادي تمشي لجهنم. سفيان انت شحال هادي ما هبطتي المغرب؟ شي 4 سنين دابا. اختي مريم حنا اي كنسولوك، قلتي الربا حرام، وقلت لك انا ان الهجرة حرام، وقلتي رجع ما حدك مازال، عطيتيني واحد شوية الامان. ففعلا الهجرة راه حرام، سير قلبي عليها. فداك علاش انا سولتك قلت لك واش زعما انت كاخت متمكنة ودايره الدرة والخمار، عطينا واش نقدروا نرجعوا ولا لا، واش مازال الحال ولا مشينا كفته؟ حيت كنا مشينا كفته خلينا هنايا بعدا عايشين، ماشي نرجعوا تما ونخليو كلشي هنايا ونصدقوا يعني حياتنا مشات هنا ولا هنا، فهمتيني؟ اللهم بعدا نعيشوا وحده فيهم زوينة. قولي لي يا اختي تتردي عليا. وكيقول لك كيبغي الخير الناس. ها انت قلتي للدري خلي المدمر، ما فهمتش اختي والله اخويا، والله ما فهمت السؤال ديالك. Master of communication. لا لا بالعكس عادي والله حتى بصح. حنا النساء اللي خصنا المحرم. لا لا نتوما النساء حرام عليكم تزوجوا مسيحي او لا اجنبي، ما تستهزئيش بيا، راه فهمت انا شوية في الدين، ولكن حنا حلال علينا نتزوجوا قوريه مسيحية ولا من اهل الكتاب، هذه معروفة، حنا نتزوجوهم. ولكن نتوما حلال عليكم تزوجوا غير المغاربة، زعما غير المسلمين بركة فقط. هذه ماشي موضوعنا اليوم، كنا كنهضروا على الموضوع ديال الهجرة عامة. باش نوض نصوني هاد العشية هادي على كاع صحابي وغنقدموا واحد نشوفوا واش نقدروا نرجعوا الا كان باقي الحال، الا كان مشى الحال ما عندنا ما نديرو. المهم انت نتسنى الجواب ديالك. تجاوبني اختي مريم. بعد التجربة كاملة شنو الحالات اللي ولات مهمة عندك اكثر من قبل؟ هو الوقت مع العائلة اهم حاجة عندي. والله لا شي الفلوس، والله الا الفريه. انا نهضر معاك بصح، والله حتى غنهضر معاك بصح. شو دابا ما كاين لا طنز لا والو، نهضر معاكم بصح. والله الا الفلوس خايبه، والله حتى الفلوس خايبه وحق الرب. هذا دابا غادي تجيك bizarre، يقولك اقسم لكم بالله الا الفلوس والله حتى خايبه، والله حتى خايبة بالرب. وبلا ما تسولني علاش، الفلوس، درهم، الدولار، والله حتى خايبه، وقليل اللي غيفهمني، والله حتى قليل اللي غيفهمني. ولكن الفلوس والله حتى خايبة بالله. ما ديرش الفلوس. OK راني ولي الناس كيصيفطوا لي، عرفتي راني ولي شحال مصيفطين. اسمحوا لي راه كنسى شي مرات راسي. انا نحاول ن accepter نشوف شي بغاو يطلعوا. الفلوس اصاحبي راه ادمان، والله حتى ادمان بالرب. عرفتي راه ما عرفتش الا وصلتي لواحد المرحلة في حياتك وليتي كتشوف مثلا انك كتبقى الفلوس زوينة كتسارى وداك الشيء، والله حتى شي مرات كتبقى توحش راسك فاش ما كان عندك والو. والله لا غير قبيلات كنت كنهضر مع صاحبي اللي في كندا، شاد انا وياه ديما في التليفون حيت كنخدم من الدار ومازال واخد عطله. كنت كنهضر معاه تنقول له عقلتي انا وياك فاش كنا كنجلسوا في، ما كانت لا خدمة لا والو في المغرب، كنا كنمشيو نطلعو نجلسو في الجرده، كنطلع مع ديك 3 د العشية كنجلسو نتساراو وندورو حتى ديال ديك 10 د الليل وكنرجعو بحالنا ونعسو عاوتاني ولا نبقاو مكونيكتين حتى لديك 5 د الصباح. بقيت كنهضر معاك قلت له عقلتي على ديك الحياة، والله حتى كانت زوينة، كانت فيها صاحبي كانت فيها واحد المتعة زوينة. قلت له دابا انت سبحان الله انت في الغربة وانا في الغربة، وانت موفر لك كلشي، عندك طوموبيلتك، عندك فلوسك، عندك التليفون، يعني تنهضر انا وياه ب 20 ساعة كاع ما تتحبش كاع، عندنا داكشي اللي غير محدود وكلشي، وال PS 5 عندك اي حاجة، ما فهمتش ما كاينش شي حاجة ما دايرينهاش حنا العشرة. وكتبقى تجيك واحد القنط، كتبقى تقول fuck اصاحبي القنط، القنط اصاحبي. انا جيت من السفر دابا وخصوصا كنخدم من الدار وداكشي مازال ما حتى شي امور، والله الا شدني القنط. كنت نقول والله الا القنط بالرب. كون كنتي دابا جالس في المغرب غادي تطلع على رجلك القهيوه، تلقى العشرين تمايا تجلس، والله يا واخا الفقر وداك الشيء كدوز حياة زوينة. الفلوس ها انت عندك الفلوس وانت عندك كل شيء، عندك الدار، ياك شنو احلى اقصى الاحلام عند الناس؟ عائلة، دويره، طوموبيل، الماكلة، وطلع كل شيء. نشوف واش بغيت تطلع معنا الاخت مريم. عندك كل شيء ومع ذلك والله ديما كتبقى شادك شي حاجة، يعني كتولي ترجع لديك الايامات فين ما كان عندك والو، كتبقى توحش دوك الايامات. فاش ترجع لدوك الايامات دوز عاوتاني واحد العام فيها تبقى تقول واش توحشنا الايامات فاش عندنا كلشي مسهلة والخدمة هذه. بنادم ضعيف من الاخر، بنادم ضعيف. اختي مريم راني اكسبتيت، كنتي ما بغيتيش تطلعي، قلتي بغيتي تطلعي وانا على لك الدرب. الحلويه تماما كاين اخي محسن الاموسي، هذه كاينه عندك ضروري. اي الفلوس مهمة لواحد المرحلة ولكن بزاف خايبة. صافي الفلوس مزيانه غير ديك اللقطة ديال انه كافيه وتعيش تسافر وتسارى وتسيفي، ولكن الا كانت too much بزاف، كنهضر معاك والله تتولي صاحبي مدمن عليها. فاش تولي توصل لشي ارقام خيالية كتولي مدمن على داك الشيء، ولا وليتي مدمن صافي يعني غتبقى ديما تابع هذيك تولي كنقولوا طماع. راني اكسبتيت شي 8 اخوان، حتى واحد فيهم ما عنده ال connexion باش ما يقولوش ما كتاكسبتيوش. والله لا هما كان اكسبتي، يعني ما فهمتش عقل ال live اللي ما بقاش كيطلعوا. اكسبتيت ما عرفتش شحال من واحد، انا جالس كان اكسبتي في الناس، حتى واحد ما بغى، ماشي حتى واحد ما بغى يطلع ال connexion واخا ولا ال live تبلوك. سفيان انا في فيرجينيا خدام في ال low voltage fiber optic دايرة هاد هو طلع شي واحد. اسمح لي اخويا تتولي تسولني هاد السؤال هذا. السلام عليكم. شحال طلعوا هنا؟ جوج. الو شحال واحد طلع هنايا؟ ولا بقيت هنايا كنأكسبتي في بنادم شحال طلعوا. شوف هذوك اللي طلعوا معايا خوتي، تتوليو تصيفطوا ليا، راه ما انا بغيت نهبط واحد فيكم، صاحبتكم كاملين. شكون اللي طلعوا كاع نولي نصيفط لهم؟ انا كتبت ديال الدري هذا. ودابا انت بالصباح وهي الاخت مريم كتقول لنا حرام حرام حرام، وانت هي باغا تهاجر. ودابا فهمت، دابا هذا هو اللي كيحمقك. دابا فقي جالس كيعطيك النصائح، ما تمشيش للقهوة وتجلس وتجمع وداك الشيء اللي غدي كتلقاه في القهوة مجمع هو. وهو هذا دابا هادشي اللي وقع لنا دابا مع الاخت مريم. خويا جوج دراري ما عندهمش connexion، so غنحاولوا نطلعوا معنا. اليوم راه ال live مبلوكي حيتاش ما فهمتش شنو المشكل، ما عرفتش شنو المشكل، ولكن okay عييت ما accepter الخوت. والله راه تيبان لي ال live وقيلا الانستغرام ولا فيه شي مشكل مؤخرا، ولا فيه شي تحرميات ديال ما عرفت شنو نقدر نقول، ولا كيدفعك باش تخلصهم على ال membership ديال ديك العلامة الزرقاء. كانت عندي انا ما عمرني نعطيتهم شي درهم، كانت عندي مفيريفي ال page كلشي مزيان، ومؤخرا ولا كيصيفطوا لك هذيك اللعيبة تيقول لك خاصك تخلص الا بغيتي تخليها وداك الشيء. قلت لهم واش تحمق تقول لي نخلص، شنو دير لي هاد العلامة الزرقاء هذه كاع؟ alors رفضت. دابا حاليا شحال من واحد كيصيفط لي ميساجات تيقول لي سيدي راني متابعك في الانستغرام، حتى كنشوفك درتي live مسجل في الفيسبوك كي درتي، ما كيوصلهمش notification للناس. ما عرفتش شنو المشكل، ما عرفتش والله ما عرفت. دابا انا بغينا نطلعو الناس ما كيطلعش الناس، شحال من واحد اكسبتيت والو كاع. alors ما عرفتش شنو نديرو، بقى ديما نقطعو ال live ما كتجيش كاع. دير تيك توك، ما عرفتش عندك تيك توك يكون كفس منه، ولكن الانستغرام فيه شي مشكل والله ما تيصيفطش notification كاع للناس. تطلع حتى كتطلع شي واحد عاد كيعلم الناس الاخرين اللي متابعينك انه راه سيدي ندير live، يعني وكتشوف انه نسبه كبيرة كتطلع كتدخل عندك ال live، يعني خاصك تبقى تطلع الناس باش يبقى يعلم الناس اخرين انه راه انا داير live. يعني شحال من واحد دابا ما كيتوصلوش هاد الاشعار ديال انه يدير live. هو سيدي قالك ال profil ديالك ما كيطلعش التصويره. هادشي دابا يعني الحماق. okay اخوان وقيلا غادي نتحرك انا نتصاوب من ناكل. شحال دابا في الساعة؟ 4 د العشية عندنا هنايا. so الاخوان نعاودوا live ان شاء الله مرة اخرى، ما كرهتش نبقى معكم اكثر ولكن غادي نتلاح. هاد الشمس هاد الضوء هذا في عيني. so غادي نخليكم دابا باش نصاوبوا ما نقصيو، ونشوفكم في ساعة الخير. تهلاو في راسكم، احبكم، ونهضروا من بعد ان شاء الله. يلا سلام.